معكم الكوتش عبد الله، وأهلا بكم في حلقة جديدة. رجاء ادعموا القناة بالاشتراك والضغط على الزر لكي يصلكم الجديد. تحذير: هذه المعلومات لا تغنيك عن استشارة دكتورك الخاص بك، وشكرا. قبل أن أبدأ الحلقة الجديدة والتي ستكون عن الرئتين والتنفس، أريد أن أضيف بعض المعلومات عن الحلقة السابقة. من لم يراها سأضع الرابط في صندوق الوصف. من كان عنده حصن في الكليتين فليعمل كالتالي: فليأخذ منشفة ونصف كيلو من الزنجبيل طاجز، وقطعة من القماش، ثم يضع فيها مبشور الزنجبيل، ويضع طنجرة من الماء، ويغلي الماء، وتغطس المنشفة في الماء، ثم تؤخذ وتوضع على الكليتين. وكلما بردت المنشفة يكرر عملية الغطس، ويستمر على هذا الحال لمدة ساعة، ومستحب قبل النوم. والطريقة الثانية: الليمون وزيت الزيتون والماء المقطر. في الصباح على الريق نصف كأس من الليمون، والنصف الثاني من زيت الزيتون، وبعدها كل ساعة نصف كأس من الليمون والنصف الآخر من الماء طول اليوم. نعود إلى حلقتنا عن الرئتين والتنفس. توجد بعض الميكروبات الغير الضارة في الرئتين، وتعيش بسلام ما دام لم يكن هناك التهابات في الجهاز التنفسي. يحتاج الجسم إلى الأكسجين للبقاء على قيد الحياة. يتكون ثاني أكسيد الكربون في أجسامنا، حيث تقوم الخلايا بوظائفها. تسمح الرئتان والجهاز التنفسي بدخول الأكسجين الموجود في الهواء إلى الجسم، مع السماح للجسم أيضا بالتخلص من ثاني أكسيد الكربون الموجود في الهواء الذي يتم استنشاقه. عندما تتنفس يتحرك الحجاب الحاجز للأسفل باتجاه البطن، وتسحب عضلات الضلوع للأعلى وللخارج. هذا يجعل تجويف الصدر أكبر، ويسحب الهواء عبر الأنف أو الفم إلى الرئتين. الزفير: يتحرك الحجاب الحاجز للأعلى، وتسترخي عضلات جدار الصدر، مما يتسبب في تصغير تجويف الصدر ودفع الهواء خارج الجهاز التنفسي من خلال الأنف أو الفم. تحتاج كل خلية في جسمك إلى الأكسجين لتعيش. يحتوي الهواء الذي نتنفسه من الأكسجين والغازات الأخرى. بمجرد وصول الأكسجين إلى الرئتين ينتقل إلى مجرى الدم وينقل عبر جسمك. في كل خلية في جسمك يتم استبدال الأكسجين بغاز عادم يسمى ثاني أكسيد الكربون، ثم ينقل مجرى الدم هذا الغاز الضائع إلى الرئتين، حيث يتم إزالته من مجرى الدم. ثم الزفير: تقوم رئتيك وجهازك التنفسي بإجراء هذه العملية الحيوية تلقائيا، والتي تسمى تبادل الغازات. كل بضع ثواني مع كل استنشاق يملأ الهواء جزءا كبيرا من ملايين الحويصلات الهوائية في عملية تسمى التنفس. ينتقل الأكسجين من الحويصلات الهوائية إلى الدم عبر شعيرات. بمجرد وصوله إلى مجرى الدم يلتقط الهيموجلوبين الأكسجين الموجود في خلايا الدم الحمراء
ثم يتدفق هذا الدم الغني بالأكسجين إلى القلب الذي يضخه عبر الشرايين إلى الأنسجة المتعطشة للأكسجين في جميع أنحاء الجسم. جلب الهواء إلى درجة حرارة للجسم المناسبة وترطيبه إلى مستوى الرطوبة المناسبة. إضافة إلى تبادل الغازات، يقوم الجهاز التنفسي بأدوار أخرى مهمة للتنفس، وتشمل هذه الأدوار: يتم حماية جسمك من المواد الضارة عبر السعال، العطس أو التصفية أو البلع، ودعم حاسة الشم لديك. التنفس هو أساسي، ولكن في معظم الأوقات لا تدرك حتى أنك تقوم بذلك. قد تتفاجأ عندما تعلم أن هناك طرقاً أفضل للتنفس من غيرها. على سبيل المثال، قد لا تمنحك الأنفاس القصيرة والسطحية نفس فوائد التنفس العميق من خلال أنفك. فيما يلي العديد من الطرق التي يمكنك من خلالها تحسين تنفسك، بما في ذلك مراقبة تنفسك طوال اليوم. ممارسة التنفس التأملي لتخفيف التوتر، والانتباه إلى أنفاسك أثناء ممارسة الرياضة. من السهل التعود على أخذ أنفاس قصيرة ضحلة، أي التنفس السطحي. من المهم أن تدرب نفسك على التنفس بعمق، لأن التنفس العميق أفضل في تزويد جسمك بالأكسجين، ويمكن أن يساعد في الواقع في تقليل التوتر. خذ لحظة للانتباه إلى تنفسك. إذا كان صدرك فقط يرتفع وينخفض عندما تتنفس، فمن المحتمل أنك تأخذ أنفاسا سطحية. حاول ممارسة التنفس العميق لعدة دقائق كل يوم. بمرور الوقت سيصبح الأمر أسهل وسيصبح طبيعيا، مثل المولود الجديد أو السمكة. الحجاب الحاجز هو عضلة رقيقة تحت رئتيك. عندما تأخذ تنفسا عميقا، يتحرك الحجاب الحاجز للأسفل ويمنح رئتيك مساحة أكبر للامتلاء والتوسع. لكي تتنفس من الحجاب الحاجز، استنشق بعمق من خلال أنفك كما لو كنت تتنفس في أسفل بطنك. يجب أن تشعر أن بطنك تنتفخ عند الشهيق. إذا لم تكن متأكدا مما إذا كنت تتنفس من الحجاب الحاجز، فحاول وضع يدك على بطنك، ثم استنشق بعمق من خلال أنفك. ولاحظ إذا كانت يدك مرفوعة من جهة المعدة، فأنت تتنفس من حجابك الحاجز. يمكن أن يؤدي التنفس من الحجاب الحاجز إلى إبطاء ضربات قلبك وخفض ضغط الدم أو استقراره. يساعد التنفس من خلال أنفك على تنقية الهواء وعلى تجنب استنشاق أكبر عدد ممكن من المهيجات، كما أنه ينظم درجة حرارة الهواء الذي تتنفسه. إذا كنت تتنفس بشكل طبيعي من خلال فمك، فتدرب على إغلاق فمك واستنشق من أنفك. ثم قم بالزفير من خلال أنفك أو فمك، أيهما أكثر راحة. أنا شخصيا أفضل أن أتنفس من الأنف، أقصد الزفير. قد يكون الاستنشاق من خلال أنفك صعبا في البداية إذا كنت معتادا على التنفس بفمك، ولكنه سيصبح أسهل بمرور الوقت مع الممارسة. التراخي
يجعل التنفس العميق أكثر صعوبة. الوقوف بشكل مستقيم وإرخاء كتفيك وإرخاء مفاصلك يجعله أكثر سهولة. كلما وجدت نفسك متراخيا أو متوترا، اضبط وضعيتك وخذ لحظة لإرخاء عضلاتك. الأنفاس العميقة الهادفة تهدئك في المواقف العصيبة أو المخيفة. لتسهيل التنفس العميق، حاول ممارسة بعض تمارين التنفس حتى تتمكن من استخدامها في المرة القادمة التي تشعر فيها بالإرهاق. للتوقف عن فرط التنفس، حاول الاستنشاق ببطء من خلال أنفك لمدة 5 ثواني، واحتفظ به لمدة 6 ثواني، ثم الزفير لمدة 7 ثواني. اتخذ وضعية مريحة. قد تجد أنه من الأسهل أن تأخذ أنفاسا عميقة وبطيئة إذا كنت مستلقيا أو جالسا على كرسي مريح. جرب الاستلقاء على ظهرك على بطانية أو سرير مع وضع ذراعيك بشكل غير محكم على جانبيك. بعد ذلك تنفس من خلال أنفك، واسمح لصدرك وأسفل بطنك بالارتفاع بينما تملأ رئتيك بالهواء. استرخي ودع بطنك تتمدد بالكامل، وازفر من خلال أنفك. كرر العملية لمدة 10 أو 20 دقيقة كل يوم بعد التمكين. التنفس بعمق أثناء الجري يملأ رئتيك بمزيد من الأكسجين. تتطلب التمارين عالية الشدة مثل القفز الكثير من الأكسجين. يمكن أن يؤدي استنشاق الكثير من الهواء عبر فمك إلى تقليل قدرة جسمك على استخدام الأكسجين كطاقة. بدلاً من فمك، استنشق من خلال أنفك أثناء هذه التمارين حتى تحصل على المزيد من الأكسجين في جسمك. سيساعدك هذا على ممارسة التمارين لفترة أطول أيضاً. إذا كنت تواجه صعوبة في التنفس من خلال أنفك، فحاول تقليل كثافة أو مدة تمارينك حتى تتمكن من القيام بها دون الاستنشاق من خلال فمك. تساعد هذه الممارسة أيضا في منع حدوث مضاعفات مثل الفتق. بدلا من التنفس بشكل متقطع عند رفع الأثقال أو ممارسة تمارين القوة الأخرى، قم بالزفير عند رفع الأثقال والشهيق عند خفض الوزن. تشكل صحة الجهاز التنفسي السيئة مصدر قلق خطير، لأنها قد تجعل المصابين بأمراض الجهاز التنفسي مثل الإنفلونزا والأمراض التي تساهم في تدهور صحة الجهاز التنفسي، مثل مرض الانسداد الرئوي المزمن والتليف الكيسي، قد يكون لها أثر كبير على الصحة العامة. زيادة على ذلك، ربط أمراض القلب والأوعية الدموية. إن دعم الرئتين السليمتين ليس مفيدا فحسب، بل ضروريا. قد يساعد فيتامين A وفيتامين C والجنسن الأحمر والكورديسيبس في تعزيز صحة الرئة، في حين أن فيتامين ألف قد يكون له فوائد هائلة لصحة العين، إلا أنه مفيد أيضا في تعزيز صحة الرئة. فيتامين ألف عبارة عن فيتامينات قابلة للذوبان في الدهون،
والتي تشمل أيضا فيتامينات د وياء وكاف، يتم امتصاصها في الجهاز الهضمي وتخزينها في الأنسجة الدهنية والكبد. تكشف الأبحاث أن نقص فيتامين أ قد لا يؤدي فقط إلى زيادة خطر الإصابة بعدوى الجهاز التنفسي، ولكن أيضا التهابات الجهاز التنفسي المتكررة. هناك فواكه وخضر وبروتينات تساعد على تسوية صحة الرئتين والتي تخص فيتامين أ، ومن ضمنها المانجو، الشمام، الجريب فروت الوردي أو الأحمر، البطيخ، البابايا، المشمش، النكترين، الجوافة، الخس، السبانخ، شارد سويسري، فلفل أحمر حلو، جزر، لفت أخضر، كرنب، الكيل، القرع، البطاطا الحلوة، الكبد البقري، الكبد الغنم، زيت كبد سمك القض، الكينج ماكريل، السلمون، التونة، جبن الماعز. أما فيتامين سي فالكيوي والبرتقال والعنب والليمون والبابايا والفراولة وآملة والبروكولي والقرنبيط والخس والشمام والطماطم وبراعم بروسل. قد يكون الجنسن الأحمر قويا ليس فقط كمضاد للفيروسات، ولكن أيضا كمضاد للالتهابات. البحث الذي يظهر أنه قد يساعد في دعم صحة الرئة خاصة من خلال الأمراض المعدية يعد أمرا حقيقيا. لم يساعد تناول كورديسيبس في تحسين وظائف الرئة فحسب، بل ساعد أيضا في تحسين القدرة على التحمل في الرياضة. مع الرياضة وطريقة النوم التي ذكرناها في الحلقات السابقة، وإضافة إلى الشمس أو فيتامين د، ثم استنشاق الأكسجين النظيف من الغابة أو البحر، تكون قد وفيت ما وجب عليك من وقاية. ونستودعكم الله، وإلى لقاء قريب إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الاشتراك والضغط على الجرس حتى يصلكم الجديد وتعم الفائدة.